بالنسبة للفيبولا، الفيبولا ما هي صعبة، بس لو فهمنا ازاي نمسكها صح. اول حاجة في الفيبولا ده عبارة عن لونج بون لها ابر اند ولور اند والشافت. الابر اند تبقى راوندد بالمقارنة باللور اند فلات، دي راوندد ودي فلات. احيانا تبقى مش واضحة قوي حتة راوندد وفلات. طيب هنركز على حتة تبقى واضحة جدا في الفيبولا. في اللور اند اوف ذا فيبولا بنلاقي في فصة اسمها مالر فصة. يبقى في اللور اند بنلاقي عندنا مالر فصة. العلامة المميزة في اللور اند مالر فصة. المالر فصة سوبيرور ليها سموث فاسيت اللي بتعمل ارتكيوليشن مع التيرس في منطقة الانكل جوينت فوقيها. دلوقتي لو مسكنا الفيبولا قلنا في اللور اند في مالر فصة وفوقيها سموث فاسيت. لو عرفنا الابر اند من اللور اند يبقى تقريبا عرفنا نقدر نقول رايت او ليفت. هنيجي نشوف مع بعض. لو اعتبرنا المالر فصة بطريقة بسيطة قوي للتبسيط، هنعتبرها زي المعلقة. المعلقة احنا عارفين ان لها فصة، هنعتبر الفصة دي معلقة وهنحاول كأننا بنستخدم المعلقة. ازاي؟ بقى دي فصة ميديالي، يعني امسكها كده ناحية ميديال. انا ماسكها بايدي الشمال، طب ممكن امسكها بايدي اليمين. الفصة برضه كده ميديال كأنها معلقة، بس الفصة لازم تكون ميديال وداون وورد ناحية تحت، ناحية الأرض وناحية الإيه؟ احنا قلنا معلقة ناحية الطبق اللي هتاكل بيه. طيب هنا الفصة ميديال وداون وورد، فصة ميديالي عندي داون وورد. طب نيجي نشوف الناحية دي، الفصة ميديالي كده بقت الفصة لفوق، كده ما تنفعش. كده الفصة ميديالي داون وورد، فاستخدمتها بإيدي اليمين، تبقى ديت عبارة عن ليفت فيبولا. لو كانت رايت يبقى لازم الفصة لتحت. خلاص يبقى أنا كده عرفت رايت أو ليفت. اللي في إيدي ليفت فيبولا، الفصة ميديالي عند داون وورد، ميديالي وداون وورد، فوقيها السموث فاسيت بتاعة الانكل جوينت. كده عرفنا رايت أو ليفت. نيجي نشوف مع بعض ايه الحاجات اللي ممكن نجيبها على الفيبولا. ايه حاجات على الابر اند، حاجات على اللور اند، وحاجات من الشافت. نبدا بالتو اندز، الابر اند واللور اند. ابر اند انا اللور اند اللي فوق الفصه. طيب دلوقتي نيجي نعلم مع بعض على الابر اند. يبقى ماسك من هنا ليجامنت بنسميه فيبولار كولاترال ليجامنت، وتحتيه البايسبس انسيرشن، ودي العضله الوحيده اللي بتعمل انسيرشن في الفيبولا. لو جينا عملنا علامه على النك of the fibula، النيك of the fibula related للcommon peroneal nerve، او ممكن نسميه lateral popliteal nerve. ممكن نضيف معاه circumflex fibular artery. هتقول لك لو حصل فراكشر للنيك of the fibula ايه النيرف اللي ممكن يحصل له انجري؟ اللي هو النيرف اللي لازق هنا اللي هو الcommon peroneal nerve. لو جينا شفنا قلنا هنا في فاسيت اللي بتعمل ارتكيوليشن مع التibia في السوبيريور تيبيوفوبولار جوينت. ودي العلامات اللي ممكن نعلمها على الابر اند. مكان الليجامنت فوبولار كولاترال ليجامنت، انسيشن اوف ذا بايسبس، النك كومن برونيال نيرف اند سيركمفلكس فوبولار ارتري
والفاسيت بتاعت السوبيريور تيبيوفيبولار جوينت. طب نيجي نشوف مع بعض ايه العلامات اللي ممكن نعلمها على اللور اند. اتفقنا في اللور اند ادي الفصه مالولار فصه. المالولار فصه ماسك فيها 2 ليجامنت، بوستيريور تيلوفيبولار، تيلو جاي من التيلس، اند تيبيوفيبولار ليجامنت. الفاسيت قلنا اللي هو ارتيكولار فاسيت فور انكل جوينت مع التيلس تاني. فوق الفاسيت السموث فاسيت في راف اريا، الراف اريا ماسك فيها اللي هي ريليتد الانفيريور تيبيوفيبولار جوينت اللي ماسك فيها الانتر اوسيوس ليجامنت. الثلاث حاجات اللي انا قلتهم دايركتد ميديالي لجوه، دايركتد ميديال ناحيه جوه، وقلنا الفصه ميديال اند داون وورد لتحت. طيب لاترال من ناحيه بره بنلاقي فيه تريانجل بنسميه سبكوتينيوس تريانجل. لو علمنا عليها نقول سبكوتينيوس تريانجل. تحت السبكوتينيوس تريانجل في جروف، ادي السبكوتينيوس تريانجل وتحتيه جروف فور برونيوس لونجس اند بريفيس. لو جينا شفنا عند الايبكس اوف سبكوتينيوس تريانجل، الخط اللي انا برسمه ده عباره عن انتيرو بوردر. طب عشان نحدد الانتيرو بوردر بتاع الفيبولا من عند الايبكس اوف سبكوتينيوس تريانجل، نمسك الفيبولا كده والمالولار فصه ميديالي والفاسيت بتاعت الانكل جوينت، السبكوتينيوس تريانجل عندي الانتيرو بوردر. يبقى ادي الانتيرو بوردر. هنحط الفيبولا في الاناتوميكال بوزيشن، ادي الانتيرو بوردر. يبقى هنا lateral surface من ناحيه lateral. اللاترال surface of the fibula related to two muscles. lateral surface of the fibula related to muscle بيد اورجن تو muscle from the upper to third برونيوس longus, from lower to third برونيوس brevis. بعد كده نرجع تاني ادي الانتيرو بوردر، البوردر اللي ميديال ليه انتر اوسيوس بوردر او ميديال بوردر ما بين الانتيرو بوردر والانتر اوسيوس بوردر انتيرو سيرفيس. الانتيرو سيرفيس بيد اورجن الابر 3 فورس اكستنسور ديجيتورم لونجس، اللور 1 فورس برونيوس تيرشس، الميدل 2 فورس سيبنا 1 فورس من فوق 1 فورس من تحت، سيبنا الربع اللي فوق والربع اللي تحت، الحته اللي في النص اكستنسور هالوشيز لونجس ده من الانتيرو سيرفيس. طبعا دي نارو سيرفيس بتورج ل 3 ماسل، اكستنسور ديجيتورم ابر 3 فورس، لور 1 فورس برونيوس تيرشس، ميدل 2 فورس اكستنسور هالوشيز. قلنا دي الانتر اوسيوس بوردر. لو لفينا ناحيه الميديال اكتر هنلاقي البوستيرو سيرفيس، والبوستيرو سيرفيس جوه البوستيرو سيرفيس بنلاقي في ميديان كريست. الميديان كريست اللي موجود في البوستيرو سيرفيس بيقسم لنا البوستيرو سيرفيس لتو بارت، جزء جنب الانتر اوسيوس بوردر وجزء التاني بوردر بيدي اورجن للتيبياليس بوستيريور. الجزء التاني اللي بقى جنبيه بيدي اورجن للاكستنسور هالوشيز، ميديان كريست
جنبيه من الناحيه دي تبيالس بوستيريور، وهنا اكستنسور هالوشز. الابر بارت اوف ذا بوستيريور سيرفيس بنبدا من اول النك احنا نازلين، او الهيد واحنا نازلين في الاول 1 فورس بتاع البوستيريور سيرفيس. اوريجين اوف سوليوس ماسل، يبقى اللاترال سيرفيس 2 ماسل، برونياس لونجاس برونياس بريفيس. الانتيريور سيرفيس 3 ماسل، 3/4 ربعين. الابر 3 فورس اكستنسور ديجيتورم لونجاس، اللي هو 1 فورس برونياس تيرشياس. الميدل 2 فورس اكستنسور هالوشيس، ده من الانتيريور سيرفيس اللي هو النانو سيرفيس. اما البوستيريور سيرفيس اللي فيه ميديان كريست تبيالس بوستيريور وهالوشيس فليكسور هالوشيس، والابر بارت للسوليوس. يبقى ديت الفيبولا، ابر اند لور اند، الحاجات اللي ماسكه في الشافت. نيجي نشوف مع بعض الفوت. احنا عندنا الصوره اللي عندنا دورزال سيرفيس اوف ذا فوت، ادي التيلس، ادي الكالكينيوس، وادي الكيوبويد، وادي النافيكولار. النافيكولار بون قدامها ميديال وانترميديات ولاترال كيونيفورم بون. بعد كده الفيرست ميتاتارزال، السكند ميتاتارزال، الثيرد ميتاتارزال، الفورث ميتاتارزال، الفيفث ميتاتارزال. الفيرست والسكند والثيرد ميتاتارزال بيبقى قدام الكيونيفورم بون الثلاثه، والفورث والفيفث ميتاتارزال بيبقى قدام الكيوبويد الدورزال. بعد كده الفلانجيز. لو جينا شفنا الماسلز اللي ماسكه في الفوت وعامله انسرشن في الفوت، بنلاقي هنا التبيالز انتيريور بتعمل انسرشن في الفيرست ميتاتارزال بون، والادجوينج بارت اوف ذا ميديال كونيفورم بون هنا وهنا. تبيالز انتيريور. وهنا في البروكسيمال فالانجيز بتاع البيك 2 اكستنسور هالوشيس لونجاس، وفي التيرمال فالانجيز بتاع اللاترال فورتوز اكستنسور ديجيتورم. في الفيفث ميتاتارزال انسرشن اوف برونياس تيرشياس. يبقى دي الدورزال سيرفيس بتاع الفوت. لو جينا شفنا مع بعض البلانتر فيو بتاع الفوت، ادي برضو الكالكينيوس. التلس ما بيبانش كويس في البلانتر فيو لان محطوط فوق الكالكينيوس من فوق. يبقى ادي الكالكينيوس. وعندنا دي النافيكولار بون اللي قدامها 3 كيونيفورم بون، ميديال انترميديات ولاترال. ادي الكيوبويد. وعندنا ادي الفيرست ميتاتارزال، والسكند والثيرد والفورث والفيفث ميتاتارزال. لو جينا شفنا في الكالكينيوس في الحته ديت انسيرشن اوف تندو كالكينيوس او تندو اكيليز، وجنبيه البلانتيرز، بس احنا بنهتم اكتر بالتندو كالكينيوس. لو جينا شفنا في الفيرست ميتاتارزال من البلانتر فيو او البلانتر سيرفيس انسيرشن اوف برونياس لونجاس، يعني قصاد الانسيرشن بتاع التبيالز انتيريور من ناحيه الدورزال فيو، وهنا برونياس لونجاس. التبيالز بوستيريور بتعمل انسيرشن في اول تارزال بون اكسبت التيلس، اكتر من علامه. لو جينا شفنا الكيوبيد بون بنلاقي فيها جروف 4 برونياس لونجاس، جروف 4 برونياس لونجاس في الكيوبيد من تحت في البلانتر فيو. في الفيفث ميتا تارزال في من تحت من البلانتر بنلاقي انسيرشن بتاع البرونياس بريفيس، يبقى البرونياس بريفيس هنا في الفيفث والبرونياس لونجاس في الفيرست.
ناحيه البلانتر